قصيدتي بعنوان أمي، أهديها إلى جميع أمهات العالم. أنت الشعر الذي كتبته بقلمي، أنت الوردة التي رسمتها في أحلامي، أنت النور الذي أضاء درب أيامي، أنت الصورة التي ترافق وجداني، أنت الدفتر الذي أجمع فيه أسراري. تكبر طفولتي يوما بعد يوم بدعائك. أمي، كم تحملت من أجلي، كم عانيت في تربيتي وتعليمي. أمي، يا دنيا من الحب أسكنها، ما أروع ابتسامتك، ما أوسع صدرك، ما أرق يدك عندما تمسحين الدماء من على وجناتي، ما أروعك عندما تسهرين الليالي لرعايتي. على أخطاء سامحيني واغفري لي يا نبض قلبي يا أمي، فأنت من علمتني الحنان للقساوة، علمتني الصدق للكذب، علمتني الاستمرار للاستسلام. أمي، يا قمرا منيرا، يا أجمل اسم نطقت به في حياتي، كتبت كثيرا حتى امتلأت دفاتري. سأكتب لك يا مدرسة الحب، سأعترف لك يا وطن السلام بأنني أحبك. التاريخ سيشهد بك، والأمة ستكون لك، والكتب ستذكر اسمك. لأمي حبا لا يوصف، لأمي حبا لا يحكى، لأمي حبا لا يكتب، أنت كنزي يا أمي. وشكرا.